اهلا وسهلا صحاباتي وخواتاتي العزاز، كيف عاملين؟ لاباس عليكم؟ مزيانين؟ الصحة لاباس؟ كنتمنى تكونوا كاملين بخير وعلى خير وفي صحة جيدة. مرحبا بكم في قناتي وقناتكم للتعليم الطرز والتنبات. مرحبا بكم مع فيديو جديد وخدمه جديدة وموديل جديد اللي دارج هذا العام ان شاء الله يا ربي. المهم كيف ما كتشوفوا هاد الخديمه هذه غنشارك معكم هاد المربعات او الحصيرة بالتشبيكه، كل واحد وكيفاش كيسميها. المهم هاد الخدمة راه كنت وعدتكم عليها في رمضان، وعلى الوعد ديالي راني باقا معكم ان شاء الله يا ربي. كما كتشوفوا يعني ولا دابا طرز رباطي ومغلف بالعقيق وبالموزونه. المهم غادي نشوفوا معايا شكيلات ان شاء الله. وقبل لا نبدا معكم هذا الفيديو غنوريكم هاد اهلا وسهلا صحاباتي وخواتاتي العزاز، كيف عاملين؟ الصورة ديالها في المنتدى شحال هذا. هاد الجلابه مولاتها ما مزروباش عليها. مرحبا بكم في قناتي. سميتو كيف ما كتشوفوا حتى هي عامله فيها خدمة جديدة اللي كاينه دابا، الطرز ومغلف بالتنبات. المهم كيف ما كتشوفوا او كيف ما كتسمعوا سمحوا لي غادي نقول لكم هاد الجلابه حطيتها في المنتدى وجاني واحد التعليق ديال واحد السيدة اللي دائما كتعلق لي وانا راه تقريبا قربت نعرفها، كتقول لي هذه ماشي خدمتك. ها نتوما شوفوا البنات هاد الجلابه هذه هي قدامي انا اللي خادمها، وكتشوفوا الخدمة ديالي بالضبط حتى الرشمه غادي ان شاء الله نحط لكم في المنتدى، ما غتلقاوها كاينه عند حتى شي واحد. انا غنجبد لكم من هنايا المنتدى كيف ما كتشوفوا، انا عندي التليفون الاخر اللي فيه القناة. اش غنقول لكم، لا اله الا الله محمد رسول الله وصافي. المهم البنات انا جبت لكم الرشمه ملي كنت نزلتها في المنتدى، وغنوريكم هذا التعليق هذا اللي كتبته ليا مولاتو. هانتوما كتشوفوا البنات الرشمه اللي في التليفون هي هذه اللي قدامي في الجلابه كيف ما كتشوفوا، وريتكم باش انا ما نكونش كاذبة عليكم ولا شي حاجة. بالنسبة للسيدة اللي قالت لي هذه راه ماشي خدمتك غير كذبتي، ما عرفت كيفاش كتبت لي واحد الكتبة، ها هي نوريها لكم، غادي نقربها، هي هذه ماشي خدمتك غير كذبتي. لا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم وصافي. المهم باش ما نطولش عليكم البنات غندوزو البنات نبدا معكم الخدمة ونوريكم حتى هاد اللبيسه هذه، واخا ما خاصنيش نوري ال détail كامل، انا وريت لكم غير واحد شوية. كنتمنى من ال clients ديالي يسمحوا ليا حيت بعض ال clients ما كنبغيش نوري الخدمة ديالهم. ودابا غندوز نبدا معكم هاد الرشمه هذه اللي قلت لكم فيها الطرز ديال التشبيكه او الحصيرة مشبكه، كل واحد وكيفاش كيسميه. بقى ما لقيتش الاسم ديالو الصراحة البنات، هذاك الطرز اللي غنبدا معكم ان شاء الله. كيف ما كتشوفوا البنات عندي هاد المربعات هادو اللي كيبانوا لكم في هاد الرشمه هذه. غنزرب شوية الفيديو باش ندوزو لاخر اللي الخدمة اللي هي جديدة. وبالنسبة لهنايا خدمت معكم غير طرز رباطي عادي على 4 ديال الشعرات، ما دوبلتش الخيط على 8 وما برمتوش الخيط، عادي خفيف حيت غادي تغلف هداك الشيء علاش خليته الخيط خفيف بلا بريم. المهم هنا غنبقى كما قلت لكم غنبقى نطرز غير بالطرز الرباطي بالحرير حتى نكمل هذا المربع اللي كيبان لكم باش ندوزو نعملو هذيك التشبيكه اللي قلت لكم. هانتوما البنات بعد ما كملنا لهاد المربع هذا او واحد العريش اللي كيجي هكا ملوي، يعني كيف ما بغيتو ترسموا هاد الطرز هذا كترسموه، الطريقة راه ساهله ديالو ماشي صعيبة. ولا دابا الموضة ديال الطرز عشوائي، غير هو الاتقان، وداك الطرز عشوائي خاصنا نعرفوا كيفاش نرسموه وكيفاش نقادوه اللي غادي يجينا زوين. ماشي الطرز اللي عشوائي، عفوا الرشمه عشوائية، ولكن الا ما قديتيش ليها الالوان وقديتي لها المراحل ديالها ما كتجيش زوينة. المهم هاد الرشيمه كلها من الابتكار ديالي، من التصميم ديالي، ما نقلتها حتى من شي واحد، وتقريبا 100% دائما غادي يكونوا رشيمات غير ديولي، تقريبا 100%. حتى لا جاب لي شي واحد شي بياسه نخدم بحالها او رشمه نخدم بحالها نقدر ما نحطهاش باش حتى شي واحد ما يهضر وحتى شي واحد ما يقولش كلمة. واخا يعني الا بغيت نقول راه نقول، راه هما تبارك الله فين واصلين وكينقلوا وعساك انايا. المهم ندوزو نبداو على بركة الله. هنايا بعد ما كملنا الطرز غادي نبداو بالزقلي. كما كتشوفوا دوزت هذا الخط هذا. اللي غادي يجي عندنا مائل على الطرز، ما كيجيش مقاد معاه. هانتوما كتشوفوا كنبعد غير واحد المسافة من الخط الاول ونعاود الخط الثاني فوق الطرز. هانتوما كتشوفوا الطرز يعني غادي تغلف بواحد المربعات اللي كيجيو زوينين وجدادين دابا. المهم هاد الخدمة راه كنت خدمتها شحال هذا ووعدتكم بها، وان شاء الله غادي نخدموها اليوم، ومازال عندي منها الخدمة بزاف. هاد الشكل هذا غادي يكون عندي ان شاء الله في تكاشط، غيكون في قفاطن، غيكون في جلالب، حيت هو اللي دارج هاد العام بزاف. صافي هنا غنبقى نمشي مائلة نشكل هاد الخطوط هادو فوق الطرز ديالي، ما نمشيوش مع الطرز النيشان اللي خدمنا الاول، دائما كنعملوا واحد الخطوط مائلة. المربع قد ما بغيتو تعملوه غير ما تفوتوش فيه سنتيم، من احسن واحد 5 ميني هكا ولا شي حاجة بركة، تقريبا سنتيم ما تكملوش بين الخط والخط البنات. هانتوما شوفوا هنايا راني ساليت الخطوط ديولي كاملين، وكنرجع عاوتاني ندوز الاتجاه الاخر كيف ما كتشوفوا، يعني كنضرب البره هنايا باش نشكل هاد الخط الاخراني، ونبعد واحد شوية عاوتاني ونشكل واحد الخط اللي هو الخط الثاني. هانتوما كتشوفوا. المهم البنات اللي ما فهمتش الشرح بالهضره تقدر غير بالطريقة اللي كنخدم بها غادي تفهم، حيت راه شي مرة كيمشي ليا الشرح البنات مع كثرة الخدمة شوية تبارك الله، وكثرة الضغوطات، وكثرة بالخصوص اللي كيرسم بوحديتو واللي كيرسم واحد الرشمه وكيقول كيفاش غادي تجيني، واش غادي تجي واش ما غاديش تجي، وكيبقى يشوف فيها وكيبقى يعاود يرسم ويعاود يمسح شوية ويعاود، كتجي صعيبة بزاف صراحة. احسن العوان المصممين والله القسم لاحسن عوانهم باش تخرجي رشمه بوحديتك وتقاديها وتخدميها وتعطيها لل client، راه نطلبوا منهم يطلبونا باش نسمحوا لهم شوية. المهم كنضحك معكم، اي طلب واي خدمة على الراس والعين. بالنسبة للخدمة ديال اليد اي حاجة مرحبا والف مرحبا، واللي بغى يقول شي كلمة غير يقولها، حيت علاش انا اولا بعدا كنحشم على عراضي، ثانيا على ترابيتي، ثالثا الا بغيت نهضر ما غاداش وكاينين الناس، كاين ناس متبعيني، كاين ناس اللي تبارك الله فين واصلين، الحمد لله كيدخلوا عندي مصممين باش نخدم معاهم، طلبوني نخدم معاهم في المحل، ما قدرتش نخدم معاهم كاع، حيت كيجوني شوية بعاد وبناتي باقين صغار، ما نقدرش نخوي الدار ونمشي نخدم مع شي واحد في المحل. الحمد لله كيدفعوا ليا خدمة للدار وكيجوني clients من بعيد، هذا كافي باش انا غادي نبقى نهضر ونبقى نجاوب شي وحده، راه اللي بغات تهضر غير تهضر واخا ما عرفت شنو تقول. المهم البنات كيف ما شفتوا شكلت هذوك المربعات، كنعاود كل مربع كنجي للقنيته ديالو وكنحبك واحد جوج حبكات بحال كنحزموا على دوك المربعات باش دوك الخطوط ديالنا ما يمشيوش ويجيو ولا تعوجوا فوق الطرز. هانتوما شفتوا كلهم دوزتهم بواحد العقدة، اللي ما عجبهاش اللي ما فهمتش عفوا ولا شي حاجة تكتب لي في التعليق، انا عملت معكم غير خفا زربا، ان شاء الله يا ربي من بعد نعاود معكم. هنا في الجناب غادي ندوز غير شي حبكة ولا غرزه سلسلة باش ما بغيتو تدوزوا في الجناب كتزينوا ماشي مشكل، اللي عندكم تزينوا به، سواء تزينوا بالعقيق، سواء تزينوا بالحبكه، سواء تزينوا بغرزه السلسلة ولا العقدة الفرنسية في الجنب. المهم هذا الطرز هذا كيبغي ضروري نزينوه في الجناب شوية هكا. هنا غادي نزينو انا غير بغرزه السلسلة اللي كتجي ساهله، واحد الخدمة اللي ساهله ديالها، غنعاودها معكم ان شاء الله فيديو اخر. بالنسبة للطريقة ديال غرزه السلسلة عندي فيها تقريبا 3 ديال الاشكال اللي كنخدم بهم وكيجوني ساهلين بزاف. صافي هنايا البنات هذا هو الفيديو ديالنا ديال اليوم، وسمحوا لي لا قلت شي حاجة وانا ميقنه من راسي ما كنقول حتى شي حاجة، الله يهدي ما خلق وصافي، ما كنبغيش كاع نوصل، حيت ماشي غير في اليوتيوب، حتى في انستغرام ولا كيجوني تعليقات كتخرجوا الصنعة، كتعملوا هذه. البنات اللي كنت كنعلم ولاو كيصيفطوا ليا بعد منهم ميساجات كيقولوا لي تبدلتي وتقلبتي علينا وكنتي كتورينا رشامي. كاينه اللي باغا غير تجمع معاك، انا ما عنديش الوقت باش نتجمع، ما عنديش الوقت باش تبقى شي وحده تعاود ليا قصة حياتها، انا كيفاش تعلمت، انا كيفاش غنتعلم، انا كيفاش هادي. الا قابلت هذاك الشيء ما غاداش نخدم الخدمة ديالي اللي كتعاونني شوية على بنياتي وعلى مولا داري وعلى بزاف الحاجات. كما كيقولوا بالعربية ايد وحده ما كتصفق. هاد الزمان هذا وهاد الوقت هذا ضروري خاصنا نتعاونوا، حيت انا اعوذ بالله انا كنعرف ناس تبارك الله رجالتهم خدامين مسك عليهم الله، خدامين مزيان كيشبروا الخلصة. حتى انا راجلي خدام كيشبر الخلصة ديالو كلشي الحمد لله بالدويره ديالي، وان شاء الله كنبني في دويره اخرى الا كمل الله ان شاء الله يا ربي. وهكاك وناقصيننا بزاف الحاجات. وقلت لكم كاينين بعض الناس اللي تبارك الله لاباس عليهم وهذا، وكذلك كيخدموا وكتعاون المراة، كتعاون الراجل وكتعاون راسها، حيت كما كيقولوا كيعيا اللي يعطي ما يعيا اللي يشبر. علاش انا ما عندي واحد الصنيعه في راسي ونعاون بها راسي ونعاون بها هذا، ما غاداش نبقى نمشي نهضر انا في الهضرة خاوية ونبقى مجمعة في التليفون، ولا نبقى انا غير شي حاجة نستافد منها وكتجيني ثقيلة باش نشبر التليفون، باش غنبقى نقلب عليها ونبقى وعساك انا نبقى نسمع في الخرافات. هذه مصيفطه ليا فيديو ديال تيك توك، هذه مصيفطه ليا اللي جاوبتها كتبقى خاصة كل مرة تسول وكل مرة تهضر. ما نكذبش عليكم البنات، غير سمحوا لي، اللي كطلب مني شي رشمه راه كنعطيها ليها، اللي كتسولني على شي خدمة راه كنشرح ليها، ولكن الحاجة الوحيدة اللي ما نقدرش عليها هو التجمع ونعاود قصة حياتي، ولا تعاود ليا شي وحده قصة حياتي ولا هذه هي اللي ما نقدرش عليها. وسمحوا لي بزاف بزاف، وشكرا لكم كاملين الناس اللي متبعيني، الناس اللي كيديروا فيا الثقة، الناس اللي كيصيفطوا لي الخدمة ديالهم. شكرا بزاف بزاف لكم، الله لا يحشمني معكم. هادشي اللي كنتمنى يا ربي، نتمنوا الصحة والسلامة، ونتمنوا طول العمر، ونتمنوا شي عام يكون مزيان وتعطينا الشتاء بالقدر يا ربي وبالنفاع وبشي حاجة اللي مزيانه، ويتبدل هادشي هذا. والله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق يا ربي. الا قلنا شي كلمة يا ربي تسمح لينا، ويا ربي تسمحنا من اي واحد اللي ما نعرفوش كيفاش نخرجوا الهضرة ولا شي حاجة. المهم الله يهدي ما خلق، الله يهدي ما خلق. وسمحوا لي بزاف البنات، ان شاء الله غنبقى نشارك معكم خديمات غير الوقت وصافي. والله الوقت كيجيني مضغوط بزاف، الغالب الله الا كتبت عليكم راه ربي شاهد. نتمنى يا ربي الله يغلبني ونبقى نشارك معكم خديمات اللي غيكونوا جداد ان شاء الله، ونشارك معكم الخدمة ديال هذا العام اللي كاينه تبارك الله مغلفه ومشارجيه شوية وداكشي متنوع وبزاف ديال التقنيات. سبحان الله الناس اللي كيخدموا عندي كتعجبهم التقنيات ديالي، ملي كنضيف بزاف ديال الحاجات، شوية طرز، شوية تنبات، شوية عقده فرنسية. بالخصوص واحد الجلابه كنت عملت فيها التعصاب، مولاتها بغات تحماق عليها وجوني تعليقات عليها في الخاص وفي الواتساب وفي هاتي. الحمد لله يا ربي، هذا كل شيء افضل من سيدي ربي. المهم هانتوما شوفوا الرشمه كيفاش جات، كيفاش طلعات، كتطلع زوينة بزاف. واخا نوصف لكم الثانية ما تشوفوهاش بحال مباشرة، كتطلع زوينة تبارك الله. المهم البنات سمحوا لي راه طولت عليكم، ان شاء الله نخليكم حتى الفيديو الماجي ونتلاقاو في فيديو جديد باش ما كان ان شاء الله بشي خدمة اخرى ولا هذه، حيت هاد الخدمة هذه بديتها باش نعطيها لواحد السيدة تخدمها ليا وتشوف الخدمة وتتبع ليها ان شاء الله.